يلا مسهم بالخير. وش هالبرد؟ وش تقولين برد؟ وش يا بعد الدنيا والزين اللي يدلعون. الله يسلمكم جميعا. عاد باكر ان شاء الله اروح لعيالي، هذه من ضمن عيالي بس على ما قال عيالنا الصدقيين الزين. يلا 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 ننام ننام ننام. كسار ساعد كسار، والله ما خنتك كسار. مستحيل اخونك يا بعد الدنيا انت، بس تعرف جاز لي الجو هناك والمكان تسلم، ولا انت العشق الاول والاخير يا بعد الدنيا انت. بس الله يحفظك لي. اي لا في ما شاء الله تبارك الله حبيبي كسار. ما شاء الله. أميرة تعال تعال أميرة تعال أميرة. شوفوا من جاء، شوفوا من جاء. لا لبس احمر. هلا والله بالعيش، هلا بالزين. وش هالزين؟ ورين زعلت زعلت، يعني هذه حق رضاوه وبس. انزين ورا ما اخذت. تعالي تعالي بس تعالي، خل عنك اللعب. تبي تعطرين؟ مغبي تنعطرت هنا. ضحكت اشر بس والله. اصبري تعالي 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 اصبري، خلي تعطرين عادي عادي. انت دخل عند السود عادي. اقعدي اقعدي. والله يا انت صح، هذا حريقه حق اشتا. ورين وش الله عليا. بالعافيه بالعافيه. اسمع يا سود يا زهر زعلان، ما رضيت، ما لعبت معهن واجد عشان كله مصراخت جيت رضيت. بالعافيه. انتي وكلت. يلا يلا بروح العب مع الاسود وجيت. زين عذمت جت.